السلام عليكم، معكم حمزة نصيح. في هاد لا فيديو غادي نخدمو لا بارتي 3 ديال طابلو دو فينونسمون. في لا بارتي الاولى خدمنا لي طابلو اللي كنبازيو عليهم باش نحسبو طابلو دو فينونسمون. خدمنا طابلو دي زيموبيليزاسيون، خدمنا طابلو دي كريونس ايموبيليزي، خدمنا طابلو دي زومبران والطابلو دي زامورتيسمون والطابلو دي بروفيزيون. في لابارتي الثانيه وفي لا فيديو الثاني خدمنا لا كاف بلا ميثود اديتيف، شفنا كيفاش كنحسبوا البرودوي دو سيسيون، كيفاش كنحسبوا الفينا، كيفاش كنحسبوا الديفيدون. في هذه المرحله وهي المرحله الاخيره والمرحله المهمه واللي فيها الطابلو دو فينونسمون. والطابلو دو فينونسمون تيتقسم لجوج ديال لي طابلو. الطابلو الاول هو هذا، هو الطابلو دي سينتيز دي ماس، طابلو دي سينتيز دي ماس. والطابلو الثاني فيه لي زومبلوا اي لي ريسورس، طابلو دي زومبلوا دي ريسورس. غادي نبداو بالطابلو الاول اللي هو الطابلو دي سينتيز دي ماس. الطابلو يعني ما فيهش دي بياج ولا ما فيهش شي حاجه صعيبه من غير الكالكول. يعني الواحد خاصو غير ما يغلطش في الكالكول. يعني الطابلو راه بسيط، غير كتهز دي فالور من البيلون كتحطهم هنايا وكتحسبهم. يعني خاصك تحفظ غير لي فورمول كيفاش كيتحسبوا. فينونسمون بيرمانون ناقص اكتيف ايموبيليزي كتساوي هادي وهادي. يعني خاصك تعرف غير لا ميثود باش تخدم وتهز لي مونطون كيف ما هما في البيلون وتحسب في الكالكوليتريس مزيان. يعني ما تحسبش بالزربه في الكالكوليتريس اي انسو دو سويت. المهم غادي نشوفوه. السينتيز دي ماس فيه 3 كاز. فيه لا كاز الاولى ديال الفينونسمون بيرمانون والاكتيف ايموبيليزي. الكاز الثانيه فيها لاكتيف سيركولون والباسيف سيركولون. ولا كاز الثالثه فيها تريزور اكتيف وتريزور باسيف. يعني عندنا 3 ماس، لي 3 ماس اللي كاينين في البيلون هما اللي كنديرو هنايا. كنديرو لا ماس الاولى ديال لا كلاس 1 ولا كلاس 2. من بعد كنديرو لا كلاس 3 ولا كلاس 4، ومن بعد كنديرو لي دو كلاس 5 اكتيف اي باسيف. الفينونسمون بيرمانون ولا اكتيف موبيليزي كنديرو بعدا ليكزيرسيس اللي عندنا ان و ان موان 1، وكنديرو لا فارياسيون فيها امبلوا وفيها ريسورس. الفينونسمون بيرمانون كنمشيو كنحسبو اول حاجه كنحسبو الفينونسمون بيرمانون ديال ان والفينونسمون بيرمانون ديال ان موان 1. باسكو كنحسبو الفينونسمون بيرمانون ديال ان وديال ان موان 1 كنديرو ان ناقص ان موان 1. الا خرجت لنا بالزائد كنحطوها في لي ريسورس، باسكو هاد الفينونسمون بيرمانون هي كاينه اصلا في الباسيف. يعني لي ريسورس نقدروا نقولوا لي ريسورس هما الباسيف، اصلا هي كاينه في الباسيف. يعني اي حاجه حطيتها في بلاصتها كتحطها بالسيني ديالها. كانت بلاصتها كاينه في لاكتيف راه كتحطها بالسيني بلس، الا خرجت بالبلس كتحطها في بلاصتها في لومبلوا، خرجت بالموان كتحطها في الريسورس. باغ كونطخ لي زيليمون ديال الباسيف، لي زيليمون ديال الباسيف خرجت بالبلس كتحطها بالبلس في بلاصتها اللي هي ريسورس ولا نقدروا نقولوا باسيف. خرجت بالموان كتحطها في امبلوا اللي هي العكس ديال بلاصتها. نورمالمون ليليمون كيكون مثلا في الباسيف كيجيك في لاكتيف كديرو بالسيني معكوسه، يعني بالموان او بلس. هنايا كنديرو الفينونسمون بيرمانون، كنديرو لا فارياسيون ديالو، كنديرو لاكتيف موبيليزي نديرو لا فارياسيون ديالو. واللي مهم هو باش نحسبو الفون دو رولمون فينونسيير. الفون دو رولمون فينونسيير كيساوي فينونسمون بيرمانون ناقص لاكتيف ايموبيليزي. يعني ملي كنديرو فينونسمون بيرمانون ديال ان ناقص لاكتيف ايموبيليزي ديال ان كيعطينا الفون دو رولمون فينونسيير ديال ان. كذلك كنحسبوه نفس الحساب في ان موان 1، كنديرو فينونسمون بيرمانون ديال ان موان 1 ناقص في لاكتيف موبيليزي ديال ان موان 1. عطينا الفون دو رولمون فينونسيير ديال ان موان 1. وباش نقارنو كنديرو نفس المقارنه اللي درنا الفوق في لي ماس. كنديرو الفون دو رولمون فينونسيير ديال ان ناقص الفون دو رولمون فينونسيير ديال ان موان 1. الا خرجت لنا بالبلس البوزيسيون ديالها كتكون في لي ريسورس، خرجت لنا بالموان كنحطوها في لي زومبلوا. بيان سور ما كنديروش لي سيني هنا كاع. يعني خرجت لك بالموان غادي تحيد السيني وغتحطها في امبلوا. خرجت لك بالبلس راه غتحطها بلا فالور ديالها في لي ريسورس. في لا ماس الثانيه كنديرو لاكتيف سيركولون موان الباسيف سيركولون. كيخرج لنا البوزوان اون فون دو رولمون، البوزوان دو فون دو رولمون ديال ان والبوزوان فون دو رولمون ديال ام موان 1. يعني ملي كنديرو البوزوان فون دو رولمون ديال ان ناقص البوزوان فون دو رولمون ديال ان موان 1
داكشي اللي خرج لينا الا خرج بالبلوس راه نورمالمون خاصو يكون في لومبلوا، يعني كنحطوه بلا فالور ديالو في لومبلوا. خرج بالموان كنحيدو السيني وكنهزو الفالور وكنديروه في غوسورس. يعني كيف ما سبق وقلت ما كنهزوش لي سيني في الطابلو، يعني خرج بالموان كنحطو لا فالور في غوسورس، خرج بالبلوس كنحطو لا فالور في امبلوا. لاماس الاخرى هي لاماس ديال تريزوروري، نفس الخدمه نيت كنديرو تريزورور اكتيف ناقص تريزورور باسيف كتعطينا تريزوروري نت ديال ان. نفس الشيء بالنسبه ل ان موان زان، يعني كتخرج لنا تريزوروري نت ديال ان و تريزوروري نت ديال ان موان زان. كنديرو تريزوروري نت ديال ان ناقص تريزوروري نت ديال ان موان زان. داك لا فالور اللي كيخرج لينا خرج بالبلوس كيكون امبلوا، خرج بالموان كيكون غوسورس. فوالا دابا كيخرج بالبلوس يعني راه امبلوا، خرج بالموان يعني راه غوسورس. يعني هاد الطابلو خاصو يعني تحفظ. يعني هما مثلا الا حطو هذا في ليكزامان راه كيعطيوك انيكس فيه هاد الطابلو هذا، خاصك تعرف فاش خرج لك مثلا الفون دو رولمون فينونسيير بالبلوس فين تحطها وبالموان فين تحطها والبوزوان فون دو رولمون تا هو تريزورونيت. المهم مع لي زيكزيرسيس غادي تعقل على لي سيني كل واحد فين كي. دابا غادي نشوفو الطابلو الثاني في الطابلو دو فينونسمون اللي هو طابلو دي زومبلوا اي دي ريسورس. الطابلو دي زومبلوا اي دي ريسورس فيه 3 زيليمون ولا 3 غران ماس. لا ماس الاول اللي هو لوطو فينونسمون، اوتوماتيكمون كترجع لهداك الطابلو اللي كنا درنا ديال لاكاف، كتهز لوطو فينونسمون كديرها في غوسورس. يعني ساهله، غتمشي لاكاف اللي درنا بلا ميثود اديتيف، غتهز لوطو فينونسمون اللي هي اخر حاجه حسبنا من بعد ما نقصنا الديفيدون من لا كاباسيتي دو لوطو فينونسمون وكديرها في غوسورس. ثانيا كتبدا دير لي ريسورس ستابل. لي ريسورس ستابل فيهم لا سيسيون دي زيموبيليزاسيون، لا سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل انكوربوريل او فينونسيير. يعني هادوك لا سيسيون كتهز البرودوي دو سيسيون، يعني شحال لا فالور باش بعنا هادوك لي زيموبيليزاسيون. يعني ما كتهزش لا فالور دوريجين ديالهم، كتهز لا فالور باش بعناهم. يعني لي زيموبيليزاسيون كوربوريل مثلا ذاكر لك بانهم باعوا مثلا تيران مثلا ب36,000، يعني كتهز 36,000 هو لا فالور باش باعو هداك التيران. ولا مثلا فون كوميرسيال ولا دي تي بي، هداك لا فالور باش تباعو دوك لي زيموبيليزاسيون هما اللي كيتحطو هنا في الطابلو دي زومبلوا اي دي ريسورس. من بعد كتجي لا ريكوبيراسيون دي كريونس ايموبيليزي. هاد لا ريكوبيراسيون دي كريونس ايموبيليزي الا استرجعنا لا فيديو الاول غادي نساو بان درنا واحد الطابلو فيه لي كريونس ايموبيليزي، طابلو دي كريونس ايموبيليزي اللي فيه لي بري. هادوك لي بري اللي كنا مسلفين لي سالاري ديالنا في ان موان زان، وداكشي اللي زدناهم وداكشي اللي ردو لينا واش نخرجوا في لي بري ديال ان، يعني داكشي اللي بقينا كنسالو لي سالاري ديالنا. هاد ريكوبيراسيون دي كريونس ايموبيليزي اوتوماتيكمون كنمشيو لا ديمينيسيون ديال داك الطابلو. يعني لا ديمينيسيون ديال داك الطابلو مكتوبه فيها ريكوبيراسيون، الا رجعتو غادي تبان لكم مكتوبه ريكوبيراسيون وفي لاكاز مكتوبه ريكوبيراسيون دي كريونس ايموبيليزي. من بعد كنشوفو اوغمونطاسيون دو كابيتال. اوغمونطاسيون دو كابيتال اون نيميرير وبالضبط بارابور. يعني في ليكزيرسيس في لي زوتر انفورماسيون تيكونوا عاطينا يا اما اوغمونطاسيون دو كابيتال اون نيميرير يا اما اوغمونطاسيون دو كابيتال بشي ماتيريال. يعني كيذكروا لك بان شي واحد جاب شي ماتيريال ولا شي فون كوميرسيال ولا شي تيران ودخل به في الكابيتال ديال لونتربريز. يعني هذا ما كنهزوش في الطابلو دي زومبلوي دي ريسورس، يعني كنهزو تو سكي نيميرير، يعني كنهزو لي زوغمونطاسيون دو كابيتال اون نيميرير. من بعد تجي اوغمونطاسيون دي ديت دو فينونسمون. اوغمونطاسيون دي ديت دو فينونسمون هي هذيك اللي في الطابلو اللي فيها لا سوسكريبسيون. الا رجعنا للطابلو في الفيديو الاول ديال لا سوسكريبسيون، هذاك هو لوغمونطاسيون دي ديت دو فينونسمون. يعني داك الطابلو كنا شرحناه على اساس ان ان موان زان هما لي ديت دو فينونسمون اللي كانوا تيتسالونا لي بنك في ان موان زان، ولوغمونطاسيون هي لي ديت اللي زدنا تسلفنا ما بين ان موان زان و ان، ولا ديمينيسيون هي لا رومبورسمون يعني داكشي اللي ردينا لي بنك ما بين ان موان زان و ان. هاد لاكاز هنا ديال لوغمونطاسيون دي ديت دو فينونسمون اوتوماتيكمون كنهزو لوغمونطاسيون.
وصلنا لهنا كنكونوا سالينا لي ressources ستابل. كندوزو دابا لي زومبلوا ستابل. لي زومبلوا ستابل فيهم تا هما لي زاكيزيسيون، يعني لي زيموبيليزاسيون اكيز. كنمشيو للطابلو دي زيموبيليزاسيون. في الكولون ديال اوغمونطاسيون كنصيبو كاع لي زاكيزيسيون كاملين، كاع لي زاكيزيسيون ما بين ان موان 1 و ان. بالنسبه لي زيموبيليزاسيون مثلا كنصيبو تيران، كنصيبو اكيزيسيون دو نوفيل تيران، كنصيبو مثلا فون كوميرسيال، مثلا سوسكريبسيون اكيزيسيون ولا دو فون كوميرسيال ولا شي لعبه بحال هكا. و كنمشيو للفينونسير كنلقاو لاكيزيسيون دي تيتر دو بارتيسيباسيون مثلا ولا دي زاكسيون، كيشريو دي زاكسيون. يعني لا فالور شحال باش شرينا هادوك لي زيمبوليزاسيون هو اللي كنديرو هنا في لي زومبلوا ستابل، هو اللي كنديرو في لي زومبلوا ستابل. من بعد عندنا اوغمونطاسيون دي كريونس ايموبيليزي. اوغمونطاسيون دي كريونس ايموبيليزي الا رجعنا للطابلو ديال لي كريونس ايموبيليزي غنصيبو في لوغمونطاسيون اكوردي وفي ديمينيسيون ريكوبيري. لوغمونطاسيون اللي كنديرو في لي زومبلوا يعني لي بري اللي زدنا عطينا لي سالاري ديالنا، اللي زدنا سلفنا لي سالاري ديالنا، يعني اوغمونطاسيون دي كريونس ايموبيليزي. عندنا رومبورسمون دي ديت دو فينونسمون. كنمشيو للطابلو ديال لي زومبران كنهزو لا ديمينيسيون ديالو اللي هي رومبورسمون دي ديت دو فينونسمون. واخر حاجه في لي ريسورس لي زومبلوا ستابل باردون هي لي زومبلوا اون نون فالور. لي زومبلوا اون نون فالور هي كنمشيو للطابلو دي زيموبيليزاسيون وكنشوفوا واش شرينا واش خلصنا دي فري جداد ما بين ان موان 1 و ان، يعني غتصيبها في اوغمونطاسيون دي فري بريليمينير جداد في ما بين ان موان 1 و ان. مثلا في ان موان 1 في لي فري بريليمينير غتصيب مثلا 10، وفي ان غتصيب مثلا 20. يعني لا ديفيرونس بيناتهم هي 10 في اوغمونطاسيون، يعني تزادوا لي فري بريليمينير ب 10. هذيك 10 باش تزادوا لي فري بريليمينير في لاكيزيسيون ولا في لوغمونطاسيون ديال في الطابلو دي زيموليزاسيون كنهزوها كنحطوها هنا نيشان في لي زومبلوا ستابل قدام امبلوا اون نون فالور. دابا كنشوفوا البارتي الثانيه من الطابلو دي ريسورس اي زي زومبلوا. وهاد البارتي الثانيه يعني سهله، فيها غير لا فارياسيون ديال البي اف ار ولا فارياسيون ديال التريزوروري نت. هاد الفارياسيون ديال البي اف ار والفارياسيون ديال التريزوروري نت تنجيبوهم من هاد الطابلو دي سانتيز دي ماس. كنهزو داك الكولون كامل كيف ما هو ديال البوزون فون رولمون وكنحطوه هنايا بالفالور ديالو سواء كانت في الامبلوا سواء كانت في الريسورس. تريزوروري نت كنهزو هذاك الكولون بلي فالور ديالو سواء كان في الامبلوا سواء كان في الريسورس وكنحطوه في البوزيسيون ديالو في الطابلو دي زومبلواي دي ريسورس. اونفان كنحسبوا السيغما امبلوا جينيرال وسيغما ريسورس جينيرال، وبالضروره خاص يخرج لينا ليكيليبر، يعني خاصهم يخرجوا ايغو، يعني باش نعرفوا بان ليكزيرسيس ديالنا صحيح وداكشي غادي على ميورام. خاص يخرج لنا سيغما امبلوا تتساوي سيغما ريسورس. هنا كيسالي هاد البارتيه ديال طابلو دو فينونسمون اللي فيها 3 ديال لي فيديو حاولنا نقربوا فيها الكور، و ابخي ان شاء الله غادي نخدموا دي زيكزيرسيس ديال طابلو دو فينونسمون باش نزيدو نوضحوا لي فورمول ونزيدو نوضحوا لي ميثود.